تحياتي للجميع. يعتبر بنش النجارة من أهم الأدوات التي يستخدمها النجار وأكثرها استخداما. في هذه الحلقة رح أشرح عن خصائص واستخدامات بنش النجارة اللي قمت ببنائه على طريقة الفرنسي أندري روبو. أندري روبو هو نجار فرنسي ولد في سنة 1739 في باريس، وتوفي سنة 1791 في باريس أيضا. قام بتأليف عدة كتب عن حرفة النجارة وأسرارها. هذه المؤلفات هي التي أدت إلى شهرته الواسعة، خصوصاً أنه معظم التقنيات اللي كان يستخدمها كانت من خلال تجربته الذاتية وخبراته الخاصة. في سنة 1850 تم تسمية شارع في باريس باسمه تكريماً له ولمساهمته في تطوير حرفة النجارة في ذلك الوقت. يعتبر أحد كتبه عن فن التعشيق التقليدي من أهم المراجع إلى هذا اليوم. الكتب التي كتبها روبو كانت تستخدم اللغة الفرنسية القديمة، ولم تتم ترجمتها لوقت طويل، حتى قام كريستوفر شوارتز بترجمة بعض من كتب روبو، وخصوصا كتابه عن طريقة بناء بنش النجارة على طريقة روبو. ويعتبر الكتاب من أهم المراجع للراغبين ببناء بنش للنجارة على هذه الطريقة. اسم هذا الكتاب بالإنجليزية Workbench from Design and Theory to Construction and Use، وترجمته بنش النجارة من التصميم والنظرية إلى التنفيذ والاستخدام. تعالوا نتعرف على بعض مزايا وأساسيات هذا التصميم وطريقة استخدامه. هناك قواعد أساسية يجب اعتبارها عند تصميم بنش النجارة لكي يؤدي وظيفته بشكل صحيح وكما هو مطلوب. عدم الانتباه لهذه القواعد ومراعاتها سوف يؤدي إلى نتائج سلبية ويحول البنش لمجرد طاولة عادية. القاعدة الأولى: كل ما استطعت أن تصنع بنش متين وقوي كل ما خدمك بشكل أفضل. اتذكر إنه البنش راح يتلقى كل الطرق والدفع والنشر اللي راح تتلقاه قطعة الخشب اللي عم تشتغل فيها لكل مشروع راح تشتغلوا عليه. هنالك العديد من التصاميم المختلفة لبنش النجارة، من الأفضل أن يكون تصميم البنش اللي راح تبنيه بيشبه واحد من هذه التصاميم المعروفة واللي راح نتحدث عنها في هذه الحلقة، لأنه مشروع بناء بنش مكلف وقت وجهد ومال، والتغيير في المراحل المتقدمة من البناء راح يكون محبط إلك ومكلف في نفس الوقت. القاعدة الثالثة: لا تقلق بشأن الزيادة في وزن البنش أو طوله، لكن على العكس من ذلك بالنسبة لارتفاعه وعرضه اللي راح يشكل تحدي إلك إذا زاد ارتفاعه عن 34 إنش وعرضه عن 24 إنش. بشكل عام بالنسبة لنوع الخشب ممكن تستخدم الزان أو أي خشب متوفر عندك، المهم هو إنه التصميم يكون صحيح، أهم بكتير من نوع الخشب اللي راح تستخدمه. في أوروبا على سبيل المثال استخدم النجارين خشب الزان بسبب سهولة الحصول عليه ورخص ثمنه ومتانته. أما في كندا وأمريكا راح تلاحظ كثرة استخدام خشب الميبل أو البلوط أو الصنوبر الأصفر. تذكر دائما أنه سطح البنش يجب أن يكون سطح مستوي تماما من غير فجوات، لأنه سوف يصبح مرجع للأسطح الأخرى اللي راح تنشغل فوق من كراسي وطاولات وأبواب إلى آخره. بنش نجارة بالإضافة إلى كونه طاولة عمل هو أيضا عبارة عن ملزمة عملاقة ثلاثية الأبعاد لتمكنك من العمل على جميع أسطح قطعة الخشب الثلاث، وهي الحواف، النهايات، وسطح القطعة. بشكل عام هناك 3 أنواع رئيسية من بنش النجارة. الأول الفرنسي مثل اللي أنا بنيته بالفيديو، وهو الأقوى والأكثر متانة بسبب سماكة سطحه العلوي وأرجله، ويعتبر الأسهل في البناء إلى حد ما. النوع الثاني هو الإسكندنافيان أو الإسكندنافي، سطحه أقل سماكة وهو متوسط من ناحية متانته، لكن بناؤه لا يخلو من التعقيد مع أنه الأوسع انتشارا في الوقت الحالي. النوع الثالث والأخير هو البنش الإنجليزي، تصميمه ذكي وعملي ولكنه الأقل من ناحية المتانة من بين النوعين اللي ذكرتهم. هناك أيضا تصاميم حديثة بتكون هايبريد ما بين الأنواع الثلاثة، بحيث تجمع بين خاصية أو أكثر من كل نوع في بنش واحد هجين على حسب رغبة اللي بيبنيه. تعالوا نشوف طرق استخدام البنش الفرنسي وإمكانياته. هذا الجزء المتحرك من البنش يسمى سلايدنج ديدمان، وظيفته الرئيسية مساندة الملزمة الرئيسية في مقدمة البنش أو كما تسمى الليج فايس لمنع تحرك قطع الخشب الطويلة أو الألواح أثناء العمل عليها. وكونه متحرك
رح يمكنك من معايرته حسب طول قطعة الخشب المراد العمل عليها. هذه القطعة من الخشب في سطح البنش تستخدم كمصد أو نقطة توقف لتمنع قطعة الخشب من الحركة أثناء تسوية سطحها باستخدام الفارة. كما يمكن زيادة طولها أو تقصيره حسب سماكة القطعة المراد تسويتها. هذه القطع الخشبية دائرية الشكل تستخدم كنقاط توقف في بداية ونهاية القطعة المراد العمل عليها لتسهيل عملية تسويتها بالفارة ومنعها من الحركة، وتسمى بالإنجليزية بنش دوغ. ومعنى كلمة دوغ هنا أداة تثبيت باستخدام الملزم. هذا النوع من الملازم متعدد الاستخدام هو الأفضل لتثبيت قطع الخشب على سطح البنش بسرعة وقوة، ويسمى بالإنجليزية Hold Fast، ومن هنا سبب التسمية. هناك أنواع أخرى منها تستخدم عن طريق الطرق عليها بدلا من شدها بواسطة اليد، لكن عيوبها إنها ممكن إنها تترك أثر في سطح القطعة المراد تثبيتها، بالإضافة إلى تدني فعاليتها إذا زاد سمك سطح البنش عن 2.5 إنش. هذا الفراغ في منتصف البنش هو اختياري وليس أساسي، لكن وجوده يعتبر إضافة مرغوبة عند الكثير من النجارين، حيث من الممكن استخدامه لتعليق الأدوات التي تستخدمها بشكل مؤقت بدل البحث عنها في الورشة أو على الأرض. كذلك من الممكن استخدامه كنقطة توقف لمنع قطع الخشب من الحركة أثناء تسويتها بالفارة أو نشرها. كما يمكن استخراجها بشكل كامل واستخدام الشق في منتصف سطح البنش كمساندة للمرابط لتثبيت قطع من الخشب بالوضعية المرغوبة على سطح البنش. بالنهاية، إذا كنت من محبي استخدام أدوات النجارة التقليدية بشكل عام واليدوية بشكل خاص، سوف يصبح بنش نجارة عاجلا أو آجلا ضرورة ملحة بالنسبة لإلك، بغض النظر عن النوع اللي راح تفكر تبنيه، لأنهم بيخدموا نفس الغرض الرئيسي. حتى وإن كان هناك بعض التفاوت البسيط بينهم، لكن يبقى القاسم المشترك بين كل الأنواع هو تثبيت قطعة الخشب بطريقة آمنة وثابتة يسهل العمل عليها باستخدام يديك وبحرية تامة. أتمنى أن تكون هذه الحلقة والحلقات السابقة من هذه السلسلة أضافت معلومات جديدة لكم كي تساعدكم على اختيار البنش اللي بيناسب احتياجاتكم لتبدأوا رحلتكم مع عالم النجار الرائع والواسع وسع مخيلاتنا. شكرا لمتابعتكم، وإلى لقاء قريب إن شاء الله.